تريدون اصير وياه لو ضده؟ شاهدوا المقطع مالته. اسيلك حبيبي. لا، انا اقول لكم راح اصير وياه وراح افهمكم ليش صرت وياه. ابسط شغله، هو لو ما محتاج يشتغل هاي الشغله؟ لا. زين، ثاني شغله، احنا عندنا شباب مشوربين ولحاياهم هيج، والالف والالفين ياخذونه من بابا وماما. يكفي هسه هذا اللي دا تشوفونه معيش العائله، يكفي هذا اللي دا تشوفونه معيش نفسه، ما متكل لا على هذا ولا على هذا، ولا طلع بالشارع يجدي، عيش نفسه، عيش عائلته. المفروض احنا نوقف وياه مو نتنمر عليه. هذا اللي يجي يقول من تجيب مطرب من باب الشرجي، هذا اللي يقول ها من تطلع سفرة ب1000 دينار. صير احسن منه انت، صير احسن من عنده وفتح لك شركات. بس احنا شعب ما نعرف نسكت، نعرف بس نتنمر، نعرف بس نحكي، ما نعرف نحكي الكلمة الصدق، ما نعرف نوقف ويا الشخص.